السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيدي عنا مشكلة بهالسيارة ما عم تدور كالعادة. نعمل سكانر. No communication, no communication مع ال Drosel Klappe، وما في يعني contact communication مع ال ECU. ما عم يقدر تفوت المكنة السكانر على ال Motorsteuergerät ولا على ال Drosel Klappe Steuergerät. أول خطوة بنجيب ال Schaltplan، مثل ما تعودنا بنفحص ال Plus وال Minus 30 و15 و31. نبلش ب 30 على 26، نجيب ال box في ال contact ما ننسى، نجيب multimeter، بريد، نفحص الساعة إذا شغالة كله تمام. مثل ما قلنا 30 يعني كهرباء مباشر على 26، هذا 26، 26، 26. أول مشكلة بينت معنا إنه ما في كهرباء هون. 26 صح. بدنا نشوف الفيوز هذا وين رايح. 26 على فيوز رقم 6، رقم 6. 1 2 3 4 5، 6. هون 12 فولت، هون ما في شي ميت. هي رقم 6. نحاول نغير الشي. أول شي الفيوز نحنا نجيب واحد جديد نشوف شو حيصير. احترق دغري هذا. اها، في عنا ماس contact. نشيل الفيوز نخليه على جنب. okay، نجيب الخريطة. ريح دغري على البطارية هذا وعلى الكف. في ماس هوني شكله بالخط هذا اللي هون. اها، خلينا نشيل الفيش نهائيا من هون ونقيس ال Widerstand اللي هو resistance تبع ال Schaltplan من 26 للفيوز. نشوف شو بيعطينا. يستحسن نشيل كابل البطارية وقت اللي بنفحص ال Widerstand. قلنا هون رايح على 26، ايه 26. واصل على 26. شوف هذا ما لازم يطق بالبارد، ضيق بالبارد direct. كنا ملاحظين هون. نعمل شورت خط البريد. هذا الخط مضروب، غيرناه هلا راح الصوت مثل ما لاحظتوا. هلا ال contact مشي حاله. بنرجع بنضحي بفيوز جديد. نركب هذا محله. نغير الفيوز. راح هلا صار في فيوز جديد هون. نرجع بنشوف الكهرباء إذا بيطق ولا لا. Sorry. هون 12 فولت، وهون كمان 12 فولت. هلا بنجرب ندور السيارة. اشتغلت الترومبة. Voilà، مبروك عليكم، اكتشفنا العطل. أكيد بنرجع كل شي مثل ما كان. إن شاء الله تكونوا استفدتوا بهالدرس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.